نبين شطارتنا وكيف احنا شاطرين وكيف احنا متفاعلين. خلينا نشيطين ما نرجع. هنبدا اليوم درسنا بلعبه اسمها نون اسمي. نون اسمي يعني انا بدي اقول اسمي بتنوين. اختار مثلا تنوين الفتح. انا اسمي منالا. الدكتور ممكن الدكتور تقول لنا اسمك بتنوين الفتح؟ محمدا. الانتي سمية تاني. ممتاز. يلا نعمل زينب. يلا. حلو. حلقة. حلو. كله حلال. حلو. فاطمة. ريما. صوت عالي. حلو. طيب يبقى احنا هناخد اليوم بدرس الاملاء مهارة الايش؟ التنوين. مهارة نبدأ درسنا بسكتش وعرض عن التنوين. كان هناك عائلة لديها 3 أبناء. تنوين الفتح، تنوين الضم، تنوين الكاف. أنا تنوين الفتح، رجلي مكسورة، أحتاج إلى عصا لأسند عليها، وإذا وجدت همزة على السطر أو همزة على ألف أو تاء مربوطة فأجلس عليها بدون أن أحتاج إلى عصا، ولفظي هو أن مثل كتابا، مدرسة، سماء، مخبأ. أنا التنوين الضم، الابن الأوسط، أنا نشيط سليم، عندي حيوية ونشاط، أنا أقف في نهاية الكلمة، ولفظي هو أن مثل كتاب، مدرسة، سماء، مخبأ. أما أنا فأنا الأول، لا أستطيع المشي، فأنا أجلس أسفل الحرف، ولفظي هو أن مثل كتاب، مدرسة، سماء، مخبأ. ممتاز. حيينا. عن التنوين واللي تعلمناه انه التنوين 3 انواع. تنوين تنوين الفتح، تنوين الضم، تنوين الصح، الكاف. الكسر. تنوين الفتح ما هو لفظه؟ أن. تنوين الفتح لفظه أن. طيب. تنوين الضم لفظه وتنوين الضم الكسر لفظه إن. طيب احنا لو حبينا نكتب الكلمات هذه منونة، كيف نفرق بين النون الأصلية ونون التنوين؟ بمعنى لو قلنا كلمة قلم، قلما، لكي أعرف هل هي نون أصلية أم نون التنوين ماذا أفعل؟ أرفع النون. مثلا أقول قلم بدون التنوين قلم. كلمة لها معنى؟ نعم. قلم كلمة لها معنى. إذا النون في قلما هي نون التنوين. كلمة أخرى مثلا كتابا. كتاب بيجيش أحكي التنوين. بلاش نقول النون هتصير هي الكلمة بدون النون بتصير كتاب. كتاب. إذا النون الموجودة اللي احنا لفظناها هي نون التنوين. طب كلمة أخرى مثلا لو قلنا رمضان، رفعنا النون. رمضان ينفع؟ لا. كلمة غير ليس لها معنى. إذا النون في رمضان هي نون أصلية. فهمتوا يا بنات؟ كلمة مثلا شعبان. شعبان ما بدنا نقول النون. شعبان لها معنى؟
الكلمة اللي فيها التنوين وأنا محتارة هل هي تنوين أم نون أصلية، أرفع التنوين. نرفع النون. إذا كانت كلمة لها معنى فهي نون التنوين. إذا كانت بلفظ الأن فهي تنوين الفتح. إذا لفظ الأن فهي تنوين ضم. وإذا بلفظ الإن فهي تنوين. طب يلا نغني إلى التنوين. التنوين صوت رنين صوت رنين تنوين الفتح فتح دال فتح دال ومضي هو أن تنوين الضم ضم دال ولفظ هو أن تنوين الكسر كسر دال ولفظ هو أن. نقرأ بعض الكلمات المنونة. قلبي على العسلات دكتوري هلا جوعان يلا نغني يا حبوب. قلبي على العسلات دكتوري هلا جوعان يلا نغني يا حبوب. الكلمات اللي فيها التنوين المطلوب منا في هذه اللعبة لعبة المطابقة. هنرفع الدبدوب ونشوف مثلا تنوين الفتح. هتدوري هنا إذا كان حفظتي لي كلمة وركزتي هتعرفي وين في كلمة تنوين. ممكن تخطئ فأنت تركزي في الكلمات الموجودة هنا. يلا يلا بالعداد. ريم يلا يا ريم. تنوين الضم برافو سكتنا. مين كمان؟ لا برافو عليك. سارة أو سمية. تنوين الكاف نميز بين تنوين البس، تنوين الضم، تنوين الكسر. نفتح كتاب على صفحة 93. من تقرأ السؤال؟ يلا يا زينب. ننون الكلمات الآتية بأنواع التنوين الثلاثة. مرة ثانية لارين اقرأ السؤال. ننون الكلمات الآتية بأنواع التنوين الثلاثة. يعني عندنا مجموعة كلمات بدنا ننومها. عندنا تنوين ضم، تنوين فتح، تنوين كسر. قبل ما نبدأ احنا عارفين ان الكلمات المنونة تكون فتحتين ضمتين كسرتين على نفس الكلمة، ما عدا في تنوين الفتح بنضيف ألف، لكن التنوين بيكون على الحرف الأصلي. أما إذا كانت تنتهي بماذا؟ أو همزة وقبلها ألف بيكون التنوين عليه. اتفضل. أول 5 بنات وبعدين هنحل التدريب على السكون. أنتي خلصت؟ هنحلهم مع بعض على السكون. القلم بدنا ناخذ القلم. قلمي
دي الولايات. سوزان مع تنوين الضمير. ليل. صباح السوس. تصبح ليلى. ممتاز. على اللعب. دكتورة سقفنا لازم. ممتازة. سقفولة ليليان. حقيبة. حقيقة لما تنوين الفتح تكون حقيبة. ممتاز. نفتح الكتاب ونشوف ونتأكد إنه حالنا زي العصفورة. صح صح صح. يلا ماشي. قطعة موجودة. هي أمامنا القطعة. من تقرأ هذه القطعة؟ اقرأي مريم. طلبت أم باسم من ابنها أن يشتري له خبزا. ذهب باسم إلى المخبز فرأى الخباز يرق العجين بسرعة كبيرة حتى إذا استدار وضعه على خشبة طويلة ورمى به إلى بيت النار. ممتازة. أحسنتي سقفولها. زين. طلبت أم باسم من ابنها أن يشتري له خبزا. ذهب باسم إلى المخبز فرأى الخباز يرق العجين بسرعة كبيرة حتى إذا استدار وضعه على خشبة طويلة ورمى به إلى بيت النار. ممتاز. أحسنتي. أيوه. ماذا طلبت أم باسم من ابنها؟ أن يشتري له خبزا. طلبت أم باسم من ابنها أن يشتري لهم خبزا. لماذا نصف باسم؟ أي ملاك؟ ولد مهذب. وصانا الله تعالى في كتابه العزيز بالوالدين. من تذكر لي الآية؟ عائشة. أحسنتي سأقول لعائشة. الإسراء. ممتاز. طيب القطعة الموجودة عندنا فيها كلمات منونة. انظر جيدا لهذه الكلمات. قرأيها كويس. قرأتوها كويس؟ الكتاب. هنفتح دفتر الإملاء. هنكتب الكلمات فقط المنونة. هتسمع الكلمة وتبني على لوح التنوين. هنشيل اللوح. حاضر. الكلمة الأولى باسم. خبزا. باسم. نرفع راسنا عشان اعرف نخلص. خشبة. خلاص يعني خلصنا. يلا ليلى اعتي للقدام. كل قدام تخلي للقدام.
أيوة. التنوين. تعلمنا هنا قصد رانيا انه نفرق، كيف نفرق بين النون الاصليه ونون التنوين. مين تقول لي كيف نفرق بين النون الاصليه ونون التنوين؟ يلا يا حلا. النون الأصلية تكون في الكلمة آخر الكلمة، أما النون المزيدة تكون هي النون المؤقته زائده. ها هي نون لفظا وليس كتابة. احنا لما بنكتب قلم او قلما ما بنكتب فيها نون، لكن لما انا افرق بينها في الكتابة برفع لفظ النون تصير قلم. يبقى هي كانت النون هنا نون. طيب هذا حيكون الواجب حيتوزع عليكم، لكن قبل ما نوزع بدي بعض الطالبات يكتبون كلمات على السبورة. يلا مين تقولها كلمة منونة؟ يلا مين ما شارك؟ يلا يا دانا. سارة. لا ليلى رغد. كلمة منونة، كلمة بها تنوين. قلم. قلم. بلاش الأصفر، بلاش الأصفر.